السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبرت عليكم واحد شوية ولكن ما كنقدرش نسجل فيديوهات بزاف في هاد رمضان. كانت مرمضنا. وانت دابا مرمضنا. على دابا ما مرمضناش، دابا راه غنجمع غير هاد البيت اللي حنا كنجلسوا فيه، هذا كنفطروا فيه، كنسحروا فيه، كيتخبطوا فيه بالنعاس، حيت دابا النعاس ديال رمضان ما كيكونش مقاد، يعني بنادم ما كينعسش بزاف في الليل، غير شوية مع الصلاة وداك الشيء. ايوا انا شرايطاتي انا كنجي كنهزهم نلوحهم. ايوا هانا معاكم. كي غندير هاد الزربيه تنجمعها دابا، وشكون اللي غيجمعها ليا وشكون غيشطبها؟ انتي تجمعيها وانتي تطبيها وانتي تنقيها. ايوا سري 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 انا اللي نطيب. نكونوا واقعيين معاك. الاخرين خلي شربوا. شطاويه انت غندير ليه كعوار وعطا العوار حتى يفطر رمضان عاد نلقى الدار مزيان. صافي دابا باقي مازال لينا شي 50 ولا 60 ديال الفطور بحال هكاك. نهار الثلاث ولا الاربعاء اخر نهار. ثلاث ولا الاربعاء؟ واحد ما عرفتش ثلاث ولا لا، ما عارفين شحال يكون منها يعني نهار بالضبط. كنطوي المانط في الهواء الطلق. مهارة انا تعلمتها منك هاد المهارة، ولا خدتها ولا ورثتها من الدم ديالك، فهمتي؟ ايش كدوك تما شحال خشيتي من حاجة؟ ديال امي. سقيتهم ليا فوق. مصبناه. مصبن ديال امي تندير لها مع حوايجها. يا ربي شو ولدي معايا وليت تبارك الله. نتوما شنو هاد الزربيه كي دايرة؟ واش الناس كلهم كيوقع عليهم موقف رمضان؟ ما كتقادش كاين حفلة. ها زيدي. واش راه كتقول مثلا قليل فاش كنعاونوا اخر واحد شطه بالزربيه واش من واحد 10 كيلو ديال الزربيه شديت خنشه وليت كنعمر فيها. واش كناكلو كنطايفو. ايه شو الماكلة سارحه في الفراشات. بعدا تعرف بها، بعدا راه تعرف كنطايفو ماشي كناكلو. اليوم اش غندير لكم الفطور؟ عا شي حاجة خفيفة ونمشيو للبحر. صافي بينا بسطيله بكروفيط ونمشيو. دير الماء. ندير الماء. بسطيله بكروفيط خفيفة ونمشيو للبحر. المشكل كاين شي حاجة خفيفة تبقى تعمر في الطابله، تعمر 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 تعمر. oui في الاخر كتبقى نص ساعة ديال على البحر. يلا نمشيو كنمشيو، يلا كنوصلوا البحر كنقول يلا راه قرب الفطور، باقا ما صايبتش حريره وباقا ما صايبتش تكتوكه، باقا ما صايبتش طاكوس فريت. هي ما عرفتش شحال من حاجة صايبات جبات تصاوب عاوتاني. هادشي ما كافيش. تقول بابا كيجيب لك الكفتة. في الاخر كتقول لك ما بقاش لي وقت باش نصاوب هاد المرة الخبز، ما بقاش لي الوقت باش نصاوب الخبز. وي بعد المرة اش كدير؟ راه حتى كنسالي الفطور وكلشي باش نبدا نطيب. شحال طيب طيب نتوما ما تخليو حتى حاجة تبارك الله، كتاكلوا كلشي ماك الحمد لله. ايوا كنت عارفه ما كتاكلوش. وي حوليش الزربيه كي ولات. شكون اللي صبنا ليا من ورا رمضان؟ شي تصبن شي دقيقة. انت شي انا راه كنت على ظهري انا 10 10 الله فاش. شي دير طيح هاد الكتاف هادي دير واخا تكون قادرين حيت كامل. شو الماكلة ديال رمضان؟ شو هذيك ما شكون طيحها فط عليها راس حسن وبابا هذيك ياكلوا ويشتفوا. 10 10 حسن 10 سي محمد 10 هي 20 صافي. غطيب تصبنوا ليا نتوما باربعة ان شاء الله. شوف سي داك ويلي شي داك سميتو الميم ديالك كنت في الهوكي. دابا علاش ما بغيتش نصبنا حتى يفوت رمضان؟ باش ملي نصبنا ما نبقاش نفرشها تندير نفرشها الدار ليه. علاش تحت ندير داك السيجور تنصاوب فريش. عرفت جالس موك الدص تسحب راسك تنصاوب الفريش. ترى نمشيو نفرشوا البيت ديالنا ونخليو خليك شي تبان لك الدار خاوية خاوية، تدخل بيت تبان لك بيت واعر. جنة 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 منزلية وطن. صاوبت انا بيتي لا مالكم راه ما تديوش الدار. وندور صافي جبعنا رجع البركة. الدار عندها حدود. الدار كيكون عاقد المستطاع. صوب لي بيتي راه غيفيض عليكم الخمير. وين بغينا الخير ماشي الخمير. الخميره هي الخير. علاش باشي داروها من. الخارج حيت في الشارع. انا تبان شي روسية زعما. ها؟ سمعت؟ شو الحريره في الخواليات. صح. شي وحده باغي تا. ها؟ انا تبان شي وحده باغي تا غتشوفها تعوج. صح. صافي ما باغيش ماما ولا شي دريه، ما يبقى اعزب. المهم راه ولدك ان شاء الله باغي يقاد لك البيت. هادشي كله باش ما يفرش ليا بيتي. يفرش لكم البيت حمد. يلا سير دابا كنزعم فيه، كنزعم فيه باش عرفتي ديك اللعيبة كتموتيفا كديري بغات موتيفي. كنت ما كندويش انا كندير. صافي سمعتي ماما؟ صافي. سمعتي اش قال؟ صافي دابا مابقيتش نتناقش معاكم. سمعتي اش قال؟ صافي يفرش لك البيت. الله يرضي عليك احمد. الله يرضي عليكم صباح. المهم راه لقيت البنك ديالك ناقصه فيه شي حاجة بلا ما تسول. بدل الكود. بغات تبدل الحياة. ماما تي الا لقيتي شي تي الا لقيتي شي حاجة ناقصه في ال compte ديالك ما تسوليش. قولي رزقني الله وسيري وارتاحي تكاي بلاصتك. ماشي دابا غيدي راه دي السخط ماشي رضا. بصحتكم بصحتكم. السخط ديالك هاني. الاخ وديال الام. السخط ديال الاخ عادي. ماما شري لها تليفون من بعد نكمل لها فلوسها. لا والله الا هاد التليفون بارك عليا بغيتي نفرشو لراسي. يلا اسمع. شنو؟ حشاتها لك حشاتها لك. لا كملوا ولا نفرش. راه حتى كنت كتاكل من الصباح. حشاتها لك بعدا قالت لك ما بغيتش البيت انا بغيت التليفون. بجوج ولكن في الاصل ما قلتي انا اصلا قلت من دون ما نفرش. شنو قلت لك تقول؟ الصبع الاول عاد ما مشى عندك حتى. كبير. ديما الكبير يبدا هو. صاحبي اي مصيبة صاحبي. شوف كنجبد منه. شوفوا ساره جاية ليا. تا تكملي سيرتني بلا ما تشرب. صح. هذا قلت لها دابا. الله يسخبت. هي قلبي شطاب. هذا راه خاصني نشرب 3 لتر ديال الماء باش نكمل الشطاب، ولكن غنسخف اليوم. الناس كيشربوا كل حتى الزربيه خاصها. وراك كيفاش كيشطبوا الناس وراك. سيريس. ايه والله حتى شحال هو كان كتشطب على السبرديلات وكلشي. ما انا نبقى نحيد انا السبرديلات اللي بغاهم راه اللي بغيت على سبرديلتو راه يخزنها ما يخليش. كاين. متفق معاك. حيت خازنين سبرديلاتنا محيحين. بابا ساره هادشي السبرديلات كلهم جايبين. ساره راه كنخدموا لي السبرديلات كتلقى واش كتلبس 6 سبرديلات عندها 6 رجلين. ما بغاتش كتقول لك. شنو كتبرديل؟ ما عنديش شويش. بلاكار مع مراهي. عرفتي شحال سبرديله هادي تبارك الله؟ شحال؟ وحده. ايوا ماك محروق. انا راه عندي وحده ديال الدوران وحده ديال الرياضة. عندي وحده. هادي هذيك كانت يا اخي واحد السبرديله مشاركة خدت الحديد. انا خدت جوج صندالات باقي باغي نمشي ناخذ صباط. وعندي صندال الصباح. صندال الصباح كنطايف معاك انا. كتلبس هادي الصباح. طايفوا معاه. قلنا ولكن صندال الصباح من الصيف اللي فات دابا قرب الصيف اللي فات. ضرب عام دابا. صندال الصباح كذا بو عندنا عام. الصنادل ديال ديكاتلو كيصبروا. لا حنا كنصبروا كنتكيسوا. ها ولا تتحنقز البحر والسخان ها وكتكيس. كنتكيسوا. الناس عندهم الصندالة كيضربوا الصيف صافي كيدفعوا. تيقي بولدك قال كنت كيسو يعني كنت كيسو. مالك هادي سبرديله وحده. سمعت صحاب اخي شي في جيبو غادي يحسين. واش كاين ديك السبرديله ما كنلبسهاش. كنبقى نضرب صندال الصباح. سبرديله كتلبس نهار الطوموبيل صافي كون غادي يمشي بلاصة في الطوموبيل. صندال الصباح مسافر بها في عرفتي فين؟ العروبية جيت سطاج. راه معاك حمزة ام الصنداله حتى انا. الصنداله هي نضرب بها الطريق نضرب بها. صنداله شركتها بالطوموبيل السوقين يعني. صنداله تشركات عندي بالسوقين. باقا كنهج سخفت. انا جمعت الصالون مع ان الزربيه بقات تبان مسخه مسكينه، ولكن راه مدام داك العيد ما بقاش لي بزاف، غيفوت العيد عاد غنصبنها غيصبنوها ليا وليداتي الله يرضي عليهم. يلا ها انا جمعت الصاله هي بانت نقية. ها صافي ديوها ليا تصبن ماشي مشكل. ماشي مشكل ديوها. هذيك كل مشكل ينحل. دنيا هانيه والله. شكون ديوها تصبن. يلا bye bye عليكم.